يا يابا يومين عنايا بين يا يابا عنايا بي ظهور الضعن اول يوم عنايا بي ظهور الضعن يومين وكلف هدم مسير الدرب يومين يا ولا العبال فراق والفجهل يومين اثار فراقهم على طول المتين يا والعادل عن ما بطلوه ما دامهم غياب امي ولدي يا والما بطلوه يابا يابا العن ما بطلوه بلا ما ادري شو حط له